السلام عليكم مشاهدينا الكرام، بخير، لاباس، مزيان، هانيين، كلشي بخير، كلشي مزيان. Hola amigos، todo bien، todo bien، كلشي مزيان، كلشي مزيان. نتمنى تكونوا على خير ان شاء الله، ورمضان كريم يدخل علينا بالصحة والسلامة وطول العمر باش ما تمنيتو ان شاء الله. عواشر مبروكه جميع المتتبعين ديالي وجميع الامة الاسلامية. كنتمنى لكم عواشر مبروكه، كنتمنى لكم رمضان كريم يدخل علينا بالصحة والسلامة وطول العمر ان شاء الله وبشي رزيق. واليوم غادي نوريكم الورقة ديال التوقيت ديال رمضان ان شاء الله يا ربي. الناس اللي هنا في اسبانيا او الناس اللي في كاتالونيا، هي هذه الورقة ديال باش نفطروا ان شاء الله. هذه ديال الاذان ديال المغرب. شوفوا معايا، هذا هو الجدول، انا محبساه باش ان شاء الله يا ربي.